قبل ما نبداو الفيلم ما تنساش تصلي على النبي ودير لايك للفيديو وتشترك في القناة باش يوصلك كل جديد. كيبدا الفيلم ديالنا مع هاد الوليدات الصغار وهما كيلعبوا الكرة ومستمتعين بحياتهم. الدري كيلعب مع صحابه وحتى حد ما عارف المصيبة الكبيرة اللي غتوقع. فجأة الكرة ديالهم كطيح في وسط فيرمة ديال الذرة، والدري كيقول لصاحبه رشيد باللي هو اللي طيحها وخاصو هو اللي يمشي يجيبها. ملي كيهبطوا بجوج للفيرما كيكون الظلام بزاف والاجواء كتخلع. الدراري ديك الساعه كيسمعوا صوت غريب تيقول لهم دخلوا لداخل، وكيخرج لهم واحد الكائن شيطاني وكيقول لهم الا بغيتوا الكره اجيو معايا. رشيد كيسمع كلام الشيطان حيت بغى الكره ديالته، وصاحبه خايف عليه بزاف وكيطلب منه باش يهربوا من تما دغيا. الدري كيتصدم من داكشي اللي كيشوف الشيطانه وهي كتنتقم من صاحبه وكتصفيها له. الدري كيدخل في واحد الحاله هستيريه صعيبه وكيمشي يقولها لباه. من بعد مجموعه اخرى ديال الناس كيبقاو يقلبوا في الدوار على الجثه ديال الدري اللي غبر حتى كيلقاوه في الاخير. باه ما كانش مصدق وما عارفش شكون اللي دار في ولده هادشي، وما كان قدامه حتى حل من غير انه يتهم صاحب ولده اللي كان معاه باللي هو اللي قتلو، حيت هما اخر مره كانوا كيلعبوا بجوج. وهاد الدري المسكين كيبقى يبكي وكيقول ليه باللي الشيطانه هي اللي دارت فيه هكاك، وحتى حد ما صدق الدري حتى كيدخل المكان واحد الراجل حكيم سميتو صباعده، وكيقول لهم باللي الدري ما دار والو وباللي الشيطانه مازال عايشه. وملي كيسولوه شكون هي كيقول لهم صوماله، وكيشرح لهم باللي صوماله هي بنت الشيطان. وكيبدا يعاود لهم القصه باللي هذه 29 عام كانت واحده السيده سميتها صولا، وراجلها كان ديما كيشكر فيها قدام عائلته وكيقول لهم باللي هو مرتاح معاها بزاف. ملي كترجع صولا للدار كيسلموا عليها وكتمشي باش توجد لهم واجب الضيافه، وراجلها كيتصدم صدمه عمرو ملي كيطلبوا منه يضحي بشويه من الارض اللي عنده باش يداروا عليها مشاريع مهمه. الراجل كيرفض كلام عمو وما كيكونش موافق على الاتفاق. كيرجع عمو يحاول يقنعوه وكيقول ليه باللي ممكن يستافدوا من الفلوس الكثيره اللي غياخدوا الى باعوا الارض. العم كيحذر ولد خوه بطريقه غير مباشره باللي خاصو يوافق واخا ما بغاش. كتدخل عليهم صولا باش تحط ليهم الماكله، ومن بعد العم كيقول كلام خايب على صولا باش يفقس راجلها. كيقول ليه خاصك تبيع هاد الارض حيت ما عندكش حتى وريث يهز سميتك من بعدك، وباللي هو ومراته هادي 10 سنين وما ولدوش. صولا كانت سامعه كاع الهضره وبقى فيها الحال بزاف ولكن ما عندها ما دير. بعد وقت قصير صولا كتحاول تصبر راجلها وتطلب منه ما يتقلقش، ولكن هو غضبان عليها وكيقول لها باللي عمو طماع وبغى ياخذ الاملاك بالزز، وباللي خاصها تلاقى حل في اقرب وقت ويكون عندهم دري باش يحافظ على هاد الاملاك، وباللي في الاخر ديال العام الا ما حلاتش مشكل الولاده غادي يتزوج عليها. صولا كتصدم في راجلها وما كتعرف ما دير، وملي كانت كتبكي سمحات جوج خدامه في الفيرما كيهضروا على واحد الساحره، وهاد الساحره كتقدر تحقق امنيات الناس كيف ما كانت. صولا بزز منها خاصها تصرف قبل ما يتزوج عليها راجلها ويسمح فيها، وكتقرر تمشي تزور الساحره. وفعلا عرفات البلاصه ديال مساعد الساحره اللي وصلها بالقارب ديالو للجزيره الملعونه فين كاينه الساحره. وصلوا للكوخ ديالها، وصولها في الاخير كتقابل الساحره اللي كتقول لها باللي عارفه مشكلتها بلا ما تهضر، وباللي تقدر تولد في اي وقت بغات ولكن عن طريق السحر الاسود، وخاصها دير طقوس شيطانيه وتصبر لداكشي اللي غيوقع ليها دابا الا بغات تولد. صولا كتعرف باللي خاصها دير اتفاق مع الشيطان وهذا الشيء خطير على حياتها، ولكن للاسف كانت مضطره حيت راجلها غادي يطلقها الا ما ولداتش ولد. الساحره كتقول ليها باللي غيكون عندها جوج بنات توأم، واحده زوينه بزاف والثانيه خايبه بحال الشيطان. كتبدا الساحره الطقوس ودير تعويذه شيطانيه، وصولا كتضطر تشرب واحد الخليط سحري وما عارفاش العواقب، ومن بعد كيبداو يوقعوا ليها تشنجات في جسمها وكتبدا تحول بشكل كيخلع. الساحره كتاكد باللي صولا ولات حامله. بعد شهرين الحكيمه ديال الدوار كتقلب صولا وخبرتها باللي راها حامله. راجلها كيفرح بزاف وطبعا ما عارفش الحقيقه، المهم عنده هو الدري اللي كيحلم به. كيبداو احتفالات في الدوار والكل فرحان حيت صولا حامله، وكيوصل نهار الولاده. الحكيمه كتمنع الراجل يدخل البيت، اما عمليه الولاده فكانت صعيبه بزاف حيت اللي حتى حد ما عارفه هو ان الشيطان كان جالس معاهم كيتسنى بنته، حتى وقعت حاجه غريبه. الحكيمه للاسف كتخبي على صولا باللي الطفله الاولى ماتت، وراجلها ملي كان واقف برا كان متوتر حتى سمع صوت الطفله الثانيه كتبكي ومشى يطلع عليها، ولكنه شاف وحده من بناته المنظر ديالها كيخلع وماشي طبيعيه.
الاب كيمشي يجيب الجنوي ديالو وكيقتل الطفله الخايبه بلا رحمه، وهاد الطفله اللي ماتت هي بنت الشيطان، واكيد غادي يرجع ينتقم منهم. ولكن من بعد كيسمعوا البكا ديال دريه صغيره وكيكتشفوا باللي الطفله الاولى مازال عايشه. دوزت 5 سنين، البنت كبرات ولكن للأسف عندها مشكل في الهضرة. الأم هي الوحيدة اللي عارفة السبب ولكن ما تقدرش تهضر وإلا غتفضح المصيبة ديال السحارة. البنت سموها كومالا وكدير تصرفات غريبة وما كتسمعش الهضرة. الأب كيطلب من خادم باش يعاقبها، كيربطها بالحبل وكيجرها في وسط الدوار بلا رحمة. صولا كتشوف هادشي وما قادراش تهضر وإلا غتفضح المصيبة ديال السحارة. واحد المره فاقت صولا وما لقاتهاش حداها، الخادم كيقول باللي هربات، والدراري الصغار وهما كيلعبوا شافوا بنت شكلها غريب وبقاو كيضحكوا عليها وكيضربوها بالحجر حتى جاو والديها في اخر لحظه. الاب كان معصب بزاف وبقى كيعذب في البنت باش ما تعاودش ديرها. كومالا المسكينه بقات كتبكي وطلبت منه يسامحها وقالت ليه باللي شي حد اخر هو اللي كيتحكم في التصرفات ديالها. عمتها بغات تنسيها اللي وقع وعطاتها مونيكا زوينه بمناسبه عيد ميلادها. وفي ديك الليله كومالا وهي ناعسه سمعت صوت كيعيط ليها، حتى كيتفتح الماريو وكتظهر اختها التوأم سومالا اللي تقتلات نهار الولاده. كتقول لها باللي تخلصوا منها حيت شكلها خايب وباللي هي كتحب اختها وما غتأذيهاش، ولكنها راجعه باش تنتقم من كاع اللي ظلموها. وفجاه مشات بسرعه. من بعد كنشوفوا كومالا كتعزف على البيانو وفرحانه، وباها ما عارفش يركز في خدمته حيت الصوت عالي. خرج وضربها باش تسكت وقال سولا ترد البال لبنتها. تما كومالا تعصبات وبغات تاخذ حقها، مشات فتحت الباب على باها وجسمها كيتحول بشكل غريب وخشات القلم في يدو وبقى كيغوت. سولا جرات بنتها دغيا ولكن الاب ما نساش وامر الخادم يربطوها باش تكون عبره. بعد مدة سال العقاب ورجعات كتاكل معاهم. فجأة طلعات على الطبلة. الأب تصدم وهي انتقمت من الخادم اللي بغى يشدها. الأب راسو غيتفرقع بالتفكير وبغى يتهنى منها بأي طريقة. ومن بعد هادشي كومالا خرجات من القصر، مشات العمة وصولا يقلبوا عليها حتى لقاوها في واحد القفص ديال الحيوانات كتاكل لحم خضر. الغد ليه العمه سولات كومالا على داكشي اللي وقع، وامها كانت كتصنت ليهم من بعيد. سمعت كومالا كتقول باللي هي ما دارت والو وباللي حتها الشيطانه سومالا هي اللي كتحكم فيها. صولا حسات بالذنب كبير وبكات وندمات على داكشي اللي دارت. صولا رجعت للجزيره الملعونه والعمه كانت متبعاها ومراقباها. صولا بغات الساحره تحبس هاد السحر ولكن المساعد ديالها صدمها وقال لها باللي الساحره ماتت وباللي اللعنه مستحيل تحيد. دازو سنين، الخادم شد كومالا وبغى يعاقبها وحبسها حيت الاب طلب منه هكاك حيت البنت ولات خطر. العمه ترجاه ما يأذيهاش ومشات عندها هضرات معاها وصبراتها. كومالا سمعت الدراري كيعيطوا ليها باش تلعب معاهم الكره، فرحات ولكن ملي نزلات بداو كيضحكوا عليها ويقولوا ليها معاقه. في الليل كومالا هزات الجنوي ومشات تنتقم من الدري اللي ضربوها ومعها اختها الشيطانه سومالا. قتلاتو وانتقمت من كاع اللي ضحكوا عليها واحد مورا الاخر. الوالدين ديال الدراري تصدموا ملي لقاو ولادهم ميتين بلا ما يعرفوا السبب. العمه وهي كتجبد الماء من البير لقاتو كله دم ولقاو فيه جثه ديال واحد الدري مات. الدوار ولا كيخلع حيت ما عارفينش السبب ديال هادشي اللي طرا. الناس مشاو قدام القصر ديال اب كومالا واتهموه باللي بنته هي السبب حيت لقاو مونيكا ديالها حدا الجثث. الاب عرف باللي بنته ولات خطر وصدموه ملي قالوا ليه باللي هربات من البلاصه اللي كانت محبوسه فيها. تما صولا اعترفت لراجلها بكل شيء، باللي السحر هو السبب وباللي سومالا اللي قتلها نهار الولاده هي اللي كتنتقم. الاب حاول يعرف الحقيقه من كومالا اللي قالت ليه باللي سومالا هي اللي دارت كاع هاد الجرائم وغتكمل فيهم. الاب طلب من الخادم يربطها. العمه بغات تواسيها ولكن كومالا طلبت منها تهرب دغيا حيت اختها راجعه تقتل كل شيء. العمه فعلا جمعات حوايجها وهربات. الاب مشى عند مشعوذ اللي قال ليه باللي سومالا كتاخذ حقها وباللي هي اللي كتحكم في اختها الطيبه وغادي تدمر كل شيء وخاصو يقتلها قبل ما يفوت الفوت. في هذا الوقت الشيطانه قتلات الخادم بلا رحمه. صولا فاقت لقات كومالا كتعزف وكتضحك ضحكه غريبه وهزات الجنوي. الام سدات الباب ولكن الشيطانه هرسات الباب. قتلات الام بلا رحمه. الاب رجع لقى مراته ماتت وحس بالذنب حيت هو السبب. كومالا طلبت من باها يعاونها حيت اختها غادي تقتلهم كاملين ولكن الاب خاف وطلب المساعده من الناس. ملي جاو الناس ولقاو صولا ميته صحاب ليهم هو اللي قتل صولا وشرح ليهم شنو طرا وخاصهم يقلبوا على كومالا ويقتلوا هذيك الشريره ويهبطوا للفيرما يقلبوا على كومالا ويقتلوا هذيك الشريره.
الأب لقاها وهجم عليه، ولكن قدر يتغيب عليها وضربها حتى سخفات. بغى يقتلها ولكن قلبه حن عليها، دارها في خنشة. فجأة الخنشة بدات كتحرك والبنت غبرات منها وبانت ليه من موراه وضربوه في رجلو وجرها للبلاصة ديالها. ولكن في هذه المرة الأب خشى الموس في قلبها، ولكنها ما ماتتش دغيا. ناضت وحيدت الموس وطعنات الأب ديالها بزاف د المرات حتى قتلاته. الغد ليه فاقوا الناس لقاو الأب معلق والمشعوذة حتى هو مقتول. نرجعوا عند صبادة اللي كيوجه رسالة أخيرة وكيقول لهم الحل الوحيد والأساسي باش تحميوا ريوسكم وتحميوا وليداتكم هو أنكم ما تخليوا حتى واحد برا الدار من بعد ما تغرب الشمس، حيت الظلام كيخبي معاه حوايج ما تقدروش عليها. وهنا كيسالي الفيلم ديالنا. إلا عجبك هذا الملخص ما تنساش تدعمنا بلايك وبارطاجي الفيديو مع أصحابك واشترك في القناة إلا مازال